انا فعلا حلو الغطوط وبحب الكل يكون مبسوط. ايوه انا صغير بس شطوط، بعمل صح ومش مغرور، بحبش اقلد حد، بحب بابا وماما وكل العيلة، انا شطور شطور شطور. لما اشوف سليم الصراحة اضحك. وانا كمان شايفة انه مش بيقدر يجري عشان تخين. يلا نلعب سوا. ماشي يا فارس. بتلعبوا ايه؟ عاوز العب وياكم. تلعب معانا وانت بشكلك ده هتعرف تجري. اكيد مش هيعرف. انتم بتضحكوا على ايه؟ انا زعلان منكم ومش عاوز العب معاكم. استني يا سليم انا هلعب معاك. روح العب معاه على ما يجري الفسحه تكون خلصت. يلا يا اميره سيبيهم وتعالي اجري ورايا. ما تزعلش يا سليم، خليك واثق في نفسك، انت حلو. شكرا يا فارس انا بحبك قوي. استنى يا سليم هقول حاجة لأميرة وعد. ربنا خلقنا كلنا مختلفين، ربنا قال لا يسخر قوم من قوم. عندك حق يا فارس، احنا اسفين يا سليم. احنا اسفين يا سليم. يلا نلعب كلنا قبل ما الجرس يرن. مع السلامة، اشوفكم في الحلقة الجديدة.